هل تعلم فضل إصلاح ذات البين؟ جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: ألا أخبركم بأفضل من الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين. إذا كنت تعرف اثنين متخاصمين وتستطيع أن تصلح بينهم، بين الزوج وزوجته أو بين الأب وأبيه، وسعيت في هذا الإصلاح، فأنت تحصد عملا أعظم عند الله سبحانه وتعالى فضلا من الصيام والقيام وكذلك الصدقة. فاحرص دائما على إصلاح ذات البين بين الناس، لك الأجر والثواب عند الله سبحانه وتعالى.